السلام عليكم. ان شاء الله كل عام وانتم بخير واهلا وسهلا بالاخوان الجدد المنضمين الينا وشرفنا صراحه بانضمامهم لنا وان شاء الله يجدون مكان يليق بخبراتهم زملاء فاضل يستحقون شرف زمالتهم ونتمنى لهم ان شاء الله التوفيق والنجاح. حقيقه يا اخوان أرسلت للأستاذ أشرف أمس رسالة فأنا طالع قلت لا يمنعني أقرأ هذه الرسالة كمقدمة لاجتماعنا هذا لكم. أنا سمعت الأستاذ أشرف يقول كيف نستقبل طلابنا؟ ما الأثر التربوي المتوقع من سؤال المعلم أو المعلمة الأزلي أين قضيت إجازتك هذا الصيف؟ وين سافرتها هذه الصيفية؟ الأثر التربوي السلبي المتوقع تعويد من سافر منهم فعلا على التفاخر والتباهي. أما من لم يسافر فهو أمام خيارين، إما الكذب أو الانكسار. يعزز مشاعر الغيرة من بعضهم البعض، يعودهم مقارنة أنفسهم بالآخرين، وقد يحقد على أسرته أو يستهين بهم إذا لم يوفر له مثل قرنائه. إذا كيف سأدير أول حصة دراسية لي في مدرستي يوم السبت؟ أستثمر أخي المعلم أول حصة دراسية في تقديم قوانينك الصفية وتعريف طلابك بأبرز موضوعات المقرر الدراسي ومتطلبات المنهج المطلوبة. حدثوهم عن طريقة المذاكرة الصحية، اختيار الصديق، تنظيم الوقت، الاحترام والتعامل الحسن داخل الصف وخارج النظافة وغيرها. بكسب قلوبهم وهم سيقضون معهم ساعات وأيام، فليس المعلم الذي سيعيش مع طلابه عاما كاملا أولى بذلك. المعلم الناجح يستقبل طلابه بكل سعادة فهو جيل المستقبل ومن يرفع اسم الوطن وإلى آخره. فبداياتنا يا إخوان آلية الحكم على أي شخص تقابله من خلال اللحظة الأولى في مقابلته، يحكم على شخص من خلال دقيقة أو خلال ثانية قابله فيها وسلم عليه أو إلى آخره، أحسن أو إلى الأسوأ لا قدر الله. لذلك يا أخوان يجب أن نستقبل طلابنا استقبال حسن يناسب لإنسانيتهم وإمكاناتهم وفطرتهم وأوامر الدين الإسلامي الذي حث على التعامل الجيد مع من هم دون الإنسان، فما بالك بالإنسان وما بالك بالطالب يأتي ويعتبرك أب له أو أكثر مكانة من الأب في بعض الأحيان. الصورة الأولى يا أخوان الذهنية الأولى لابد أن ترسم إيجابيا في مدرستنا. الصف الأول يا أخوان الرفق، حركة بسيطة من المعلم ليست مقصودة تغير مسار فكر طالب، وأنتم عارفين هذا الأمر. يمكن حركة بسيطة غير يعني متعمدة أو إهمال أو كلمة قوية أو رفع صوت أو حركة جسدية عنيفة يعني تبتعد بالطفل عن أمور إيجابية كثير. احنا يا إخواني يوم السبت يعني دائما أنا أحب أكون فريق عملي مع بعض، ما فيه تمايز في الأدوار، كلنا فريق عمل نستقبل أولياء الأمور استقبال يليق بهم بداية العام. أنا أرى إن لكم وجهة نظر مطابقة فخيرا، إن لكم يعني وجهة نظر أخرى فما في مشكلة في هذا الأمر. ودي بفريق استقبال يكون بداية الصباح فريق استقبال يستقبل أولياء الأمور. رأيتم أن نأتي يعني زهور أو حلويات أو طريقة جيدة واحتفالية في استقبال أولياء الأمور. الأستاذ جمعة اختار لك 4 أو 5 معك في الاستقبال، يكون عند باب بوابة المدرسة لبسكم رسمي. أخوان دائما أنا أركز على اللبس الرسمي، وزملائي يعني الأفاضل القديمين يعرفون هذا الأمر. أنا أفضل اللبس الرسمي، لبس الأخوة الزملاء يعني أحسن من اللبس الغير هوية، ما له هوية. يعني كيف؟ بعض الزملاء يأتي لبس ما هو منتبه لنفسه، أحيانا يعني مستعجل وإلى آخره. ودي أن نركز على اللبس الرسمي في اليوم الدراسي. أنا أناقش هذا الموضوع اليوم مع المشرف العام، يكون لبس رسمي ترضى عنه أنت. يعني أنا ما أفضل إني ألزم الزميل،
لكن أنت لما تروح في مكان تشوف لبس جيد للمعلم، مظهر حسن في التعامل، في اللبس، في الشكل، في ترتاح نفسيا. لكن إذا ذهبت وحصلت في تمايز وإلى آخره، هذا يعني منظر لا أريد. ما بي مدرستنا تطلع بهذا المنظر. أنا ودي يوم السبت إن شاء الله يكون أستاذ جمعة و4 أو 3 من الزملاء يستقبلون طريقة احتفالية بولي الأمر. أيضا اللي بيشتغلون في التوثيق الأستاذ أبو عبد الله واللي معه، توثيق كل حركة من الطلاب الصغار يدخلون. أنا ودي كل طفل، أستاذ جمال، نعاني من هذا الأمر التوثيق، وأنت عارف أن يكون أكثر، ولا يمنع أن يكون أكثر من صورة عندنا أول يوم. أستاذ جمال كان له جهد الله يجزاه خير، وهذا يا إخوان اللي يميز الزملاء لما يأتون أولياء الأمور لما يأتون بأبنائهم، ودي أنك أنت توثق أول ما يدخل، توثق أول دخول له. لما يخلص الفصل الدراسي طلع لك تقرير كامل. أنا أتكلم عن الصف الأول، يسلم ولي الأمر كيف أثرها مع أولياء الأمور. جدا أثر إيجابي جدا. الوكلاء يا أخوان موجودين أو لا، الصف الأول نظام مدرستنا الدور الأول عنده وكيل، عنده مرشد طلابي، عنده مراقب طلابي. الصف الأول والثاني. الصف الثالث والرابع نفس الشيء، لكن السنة هذه صار عندنا مرشدين فقط، يعني مرشد للصفوف الدنيا أولى وثانية وثالث، أستاذ فتحي تشرفنا فيه. رابع وخامس وسادس عند الزميل فاضل أيضا. الإرشاد الطلابي، الإرشاد التعليمي هو يعني مضيف لكم وآلية من آليات التشخيص في أداء عملنا. ما أبي أطول عليكم لأن المكان مزدحم شوية وبعض الزملاء واقف. حنا يا أخوان الزميل الناجح هو داخل الفصل زي خارج الفصل. لما يشوف خطأ يوقف عنده. إذا شفت خطأ في الإشراف اليومي في خروج الطلاب في المدرس المميز هو اللي ما يخلي هذا الأمر يمشي ولا يقول أنا مالي شغل في هذا الموضوع، أنا طلعت حصتي خلاص. لا، هذا يا إخوان ما أبي. دائما أحكم على زملائي لما يمشي في السيب ويشوف خطأ ويعدي الخطأ كان شيء ما صار، أنا أزعل كثير من هذا الأمر وتصير الصورة ذهنية سيئة عندي. بعكس زميلي الآخر حتى لو اعترف بعض النقص وشفته حريص على طلابه داخل الفصل وخارج الفصل، اليوم الأول هو اللي بيستمر معنا كنظام لآخر السنة. آلية خروج الطلاب من الفصل للصلاة، للوضوء، للفسح، للدخول والخروج. آلية نظامنا لابد أن يكون آلية واضحة. الوكلاء بيخبروكم آلية الأمر إن شاء الله يوم السبت، وأنتم يا أخوان كل شيء يكون له نظام. انتبهوا، لا الطالب يطلع أو يدخل بدون استئذان، وكل أمر يكون آلية ويكون شخصية المعلم. المعلم لما يدخل لابد يكون له شخصية داخل فصله. ضعيف الشخصية في الأداء يا أخوان لا يصلح أبدا. أنت زميل يا جمال تؤثر عملك ناقص في فصلك، تؤثر على زملائك الآخرين. ثقة من الثقة. لكن لما يكون شغلك داخل يا جمال فصلك مميز، زملائك يصير عملهم إن لم يكن مثلك، يكون أنت نظامك يفرض مع الزملاء. يعني لا نؤتي من قبل أحد من الزملاء. لا انتبهوا، الضرب يا إخوان، العنف الجسدي هذه ما هي موجودة عندنا. الألفاظ الخادشة لا تصلح. انتبهوا يا إخوان. أنا ما بطول عليكم، لكن إن شاء الله بيصير عندنا اجتماعات تخصصات، وإن شاء الله يا إخوان إني أثق بأن النجاح حليفنا إن شاء الله بإذن واحد أحد وجود هذه الكوكبة المميزة. وفقكم الله لكل ما يرضى إن شاء الله. وأنا أنتظر إن شاء الله يكون يوم السبت، انتهاء يوم السبت، عشان نبين العمل ونشوف آلية العمل إن شاء الله، ونبدأ كنا ناجحين بإذن واحد أحد. والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في أحد عنده ملاحظات أو شيء تفضل. أو بالنسبة للبصمة، توقيع البصمة، بالنسبة في قصص المقررة دي القصص السابقة، راح يكون يصير لنا شيء مميز أو لا؟ لأن ننتقل على نظام أحسن أو بلاش؟ لأن الجوازات حتى كانت تعلق مع الواحد. لا يعني إن شاء الله يعني هذا أمر
حلويات الطالب يعني مش عارف المدرس الحصيل الثاني وقبل المدرس الاول طب يبكي لو توفروا لنا حاجه هدايا تقرب العيال مننا او يعني او تخليه ياخذ على وين ابو عبد الله؟ حاضر من عينيا. اطلبوا لنا هدايا، اطلبوا لنا حلويات. هذه زيادة، هو ذكرنا بشيء إن شاء الله. وزعوا على الصف الاولى وثاني وثالث. إن شاء الله. الهدايا اللي بيجيبها صغيره هذه هدايا. وين الجمعه؟ الجمعه وين راح؟ طيب يا اخوان، اكيد الجمعه نطلب 2 أو 3 من الزملاء علشان الاستقبال برا. علشان الاستقبال برا. حتى ما وراش حساس. اي ما ورا مصاص، يعني فتحين انتم جمعه محسوبة هي، محددينهم إيه، محسوبة وموقعين عليها كمان. بس لازم يكون معاهم في حلويات. 3 جايين مو حلويات هذه السيئه اللي هم مريانين. في 3 جايين من شغلات في 3 يجيبوا شغلات حلوه شيء يعني ارجو لا تقدمون لاولياء الامور الا شيء يستحق. اولياء الامور ولا الطلاب؟ لا اولياء الامور هذا الخبراء الخارجي. نعم الاتفاق الخارجي. يصير مع عمر والزملاء يجيبون حلويات ماكنتوش وشغلات زي كذا فخمه وزينه لاولياء الامور. يعني جبت 3 ضمن رسكوا عمان رسكوا فلوس يعني لا ياكلون ارتبوها إن شاء على الله. الاساس. إن شاء الله. في شيء ثاني يا اخوان؟ ها؟ يلا ان شاء الله انا متاكد ان شاء الله يصير وضع ان شاء الله 7 إلا ربع على يعني 7 إلا ربع احنا ان شاء الله متاكدين ان شاء الله ان شاء الله. يلا حفظكم الله.